نضرب الرجولة في شهر جديد ونكونوا واقعيين. السفسافي ولا الحفحافي ولا بنادم بغى يقول اللي بغى يقول. هي بلا جينا لشهر جديد، بلا جينا الرجولة. السفسافي هضر على حقه، ما كاين حتى حاجة غير هي. حنا معاك باش تطلب حقك المسيرة السلمية من حقك. غير هي واحد الحاجة ما تنساهاش، ان باش تهز ال drapeau غير ال drapeau ديال البلاد، ال drapeau ديال الانفصاليين، حنا مش نعرفوا رايه وحده اللي كيتهزنا، الله الوطن الملك، حمراء خضراء. هزنا بنادم هذيك الراية ديال الانفصال ديال امازيغ، ما كاين لا امازيغ لا بقى نخسر في الهضرة. حنا كاملين مغاربة، ما كاين لا فرق لا بين نيجيري لا ما بين كناسي لا فاسي لا صحراوي لا طنجاوي، مغاربة تنعرفوا رايه وحده اللي بيناتنا، الله الوطن الملك. نكونوا واقعيين، باش تجي انت دير لنا الفتنة ويجيو قروده وحده هذيك اللي كتقول لك انا هاز الراية امازيغ، وتجيش من امازيغ تجي تضربي البيره في لاس فيغاس وكتمثلي عندنا حنايا الله يغرق دير امك الشقف. بقى عندنا حنا دابا باش نعرف علاش بنادم تيهز شي حاجة يقول لك حنا ريافه، ما كنت منين؟ ما خاي ما عجبش هاد البلاد، خرج تحود شريه بلادنا. يعاود لمو بنادم ما عجبتكش هاد البلاد، ما كاين لا ريفي لا حتى لعبه، ريفي ولا صحراوي ولا كيما بغيت تكون مغربي، تراب واحد تحت السيادة. عاش المغرب، عاش الملك، عاش بلادنا، وما باغينش الفتنة. حنايا راه بالرجوله، ولا جينا لالوا ونزيدو نهضروا بلالوا. الحكومة اللي دايرة هاد البلباله كاملة، نهضروا واقعيين، نكونوا نيشان. حكومة مشري بنادم تستجب للمطالب ديال عباد الله فالاول قبل ما ينوض عباد الله يديروا الروينه وداك الشيء. ودابا باش كتكبر الفتنة الكبيرة هي ان بنادم ما غيبقاش، غيبقى بنادم ها هي الريف والحسيمه غتحبس، وشوية غينوض بنادم عاوتاني في كازا، وغينوض بنادم في هادي، وغيبقى يقول لك حتى حنا بغينا بحال ناس الريف، وهذيك هي الفتنة. ولا جينا لالوا عباد الله راه تقهراش، لالوا ديالها عباد الله راه تقهراش. حنا راه صابرين لحاجة وحده، الحب بلاد هذا ما باغينش ليها الفتنة، ما بغيناش نبقاو بحال العراق وسوريا ولا التخربيق. هادشي هو اللي كيخلينا صابرين، وراه على وجه البلاد اللي عايشين فيها والبلد الام، احنا صابرين. وعاش الملك والصحراء مغربية وفاطمة البوليزاريو ولا المك.